غادي نبداو اليوم هاد لو موديول هذا اللي هو انستالاسيون دي كابل اي كاناليزاسيون. اذا هاد الموديول هذا شنو هما الاهداف ديالو؟ دونك الهدف ديالو هو انكم تعلموا يعني كل ما يتعلق بلي كابل و لي كاناليزاسيون الكتريك. دونك بما انكم دايرين الاوزا ولا الالكتروميكانيك دي سيستيم اوتوماتيزي، دونك كتعاملوا مع لينيرجي الكتريك. واللي قال لينيرجي الكتريك يعني كيخصنا دي كابل باش نقلو هاد لينيرجي الكتريك. دونك لي كابل ولا لي كوندكتور الكتريك هما الوسيله الاساسيه لو بغينا نقولوا هي اللي كاينه كاع تقريبا، اللي كتمكننا اننا نقلو لينيرجي الكتريك من جينيراتور لان او بليزيور ريسيبتور. دونك الهدف ديال هاد الموديول هذا هو انكم تعلموا يعني كل ما يخص لي كابل و لي كوندكتور و لي كاناليزاسيون الكتريك. يعني من انك تقرا ان شيما ولا اون نومونكلاتور ديال ان كابل ولا ديال اون كاناليزاسيون بحال دونك فاش كتقرا يعني لا نومونكلاتور ديالها داك الكود اللي كيميزها تعرفها مناش كتكون، يعني المميزات ديالها شنو هو التوتر اللي يقدر تحتمل الى اخره. حتى يعني المهارات اللي هي يعني نقولوا عمليه، يعني كيفاش لي نورم ديال كيفاش كنركبوا هاد لي كابل هادو، شنو هما لي كابل اللي نستعملو في واحد لا سيتوياسيون دوني، شنو هما لي كاناليزاسيون اللي نقدروا نستعملوها عاوتاني في اون سيتوياسيون يعني باش نحترموا لي ريغل دو سيكوريتي الى اخره. دونك غادي نحاولوا حنا بما اننا كنديروا هاد الدروس هادي عن بعد، نحاولوا اننا نحيطوا بهاد المهارات هادي، واخا غادي يكون عندنا نقص بالنسبه للمهارات اللي هي عمليه اللي فيها يعني انك تبراتيكي يعني بيديك كيفاش تشد لو كابل، كيفاش يعني كيفاش تقطعو، كيفاش ديغيني يعني تعري الكابل يعني بطريقه اللي هي بروفيسيونيل ايتترا. دونك حنا غادي نشوفو هداك الشيء اللي غادي نقدو نديروه هكا ا ديستونس، ومن بعد فاش نرجعو للقسم واخا العام الجاي المهم نحاولو نديرو ان غاتخاباج ولا على حسب الظروف. دونك بالنسبة للدرس ديال اليوم هو اون انتروداكسيون للموديول. دونك حنايا قبل ما نبداو نهضرو على لي نومونكلاتور ولا دوك الكود اللي كتلقى كيفاش تقراه ديال يعني ديال ان كابل ولا ديال ان كوندكتور، دونك كيخصك تعرف بعداك ان كوندكتور ولا ان كابل شنو هو، شنو هما المكونات ديالو. دونك اول حاجه غادي نشوفو هو ان كوندكتور. دونك ان كوندكتور كنقصدو به يعني ان فيل الكتريك اللي كنستعملو واحد، يعني واحد كنقصد هو ان كوندكتور. دونك ملي كيتكون هاد الكوندكتور دونك كيما كتشوفو هنايا في هاد لا فيغور كيتكون من جوج ديال لي زيليمون. ليليمون الاول هو هداك الموصل اللي كيدوز التيار، اللي يكون ديال النحاس اولا ديال الالومنيوم في بعض الحالات كنسميوه لام، لام. و المكون الثاني هو داك الغلاف اللي كيغلف الكوندكتور ديالي اللي هو لونفلوب ايزولونت، اللي كيكون من شي مادة عازلة بحال PVC، بحال المهم شي مواد اللي هي عازلة. في المقابل فاش تنقولو ان كابل هو ان او بليزيور كوندكتور، يعني كوندكتور واحد اولا بزاف اللي مجموعين بواحد الطريقة، يعني ان كوندكتور فيه واحد، دونك خيط واحد ان كوندكتور. فاش تنقول ان كابل يقدر ان يكون ان كابل اللي فيه كوندكتور واحد الوسط، يقدر يكون فيه بليزيور كوندكتور، جوج ثلاثة ربعة اتسيتيرا. دونك هنايا كيف ما كتشوفو في هاد لا فيغور باش كيتكون ان كابل. دونك اول حاجة كيتكون من واحد اولا عدة يعني دي كوندكتور، ان او بليزيور كوندكتور، وكتلقى عندهم واحد لا بروتيكسيون. دونك هنايا رقم ثلاثة اللي كتشوفوه هنايا. دونك بيان سور هنا رقم واحد هي لام ديك ديال ان كوندكتور اللي قلنا داك الموصل اللي هو في حد ذاته اللي كيوصل، يقدر يكون النحاس ولا الالومنيوم. رقم جوج هي لونفلوب ايزولونت ديال الكوندكتور. دونك يقدر يكونوا كما كتشوفوا هنايا هما دايرين جوج في هاد لا فيغور هادي. رقم ثلاثة كتسمى هنايا حتى هي اون انفلوب بروتيكتريس،
ولكن كتسمى اسومبلاج ولا كتسمى بوغاج. دونك هنايا باش ما يوقعش واحد الخلط. دونك بوغاج، شنو هو البوغاج ديال ان كابل؟ دونك التعريف ديالو، donc le bourrage a pour but de remplir les interstices entre les conducteurs afin de donner au câble une forme cylindrique. Donc le bourrage هو واحد دونك اون انفلوب اللي كتعمر داك الفراغات بين لي كوندكتور. دونك الكوندكتور مثلا تصوروا تخيلوا مثلا عندكم واحد الكابل فيه مثلا 3 ديال لي كوندكتور. دونك فاش كتجمع 3 د لي كوندكتور هكا بيديك تعطوك واحد الشكل اللي هو ماشي يعني ماشي سيلندريك، يعني ماشي على شكل اسطوانه هكا بارفيت. دونك لو بوغاج كيعمروا دوك الفراغات. هادي هو اون انفلوب اللي كتاخد الشكل ديال داك الفراغات اللي كاينين بين لي كابل، كتعمرهم بحيث ان هذاك لو كابل تيولي عنده اون فورم، يعني واحد الشكل اللي هو سيلندريك اسطواني. حاجه اخرى كيدير هاد لو بوغاج هذا هو انه كيعطي لو كابل واحد الصلابه نوعا ما، انك تقدر تعفط عليه، تولي يعني يعني الكابل تيولي بلو فور، يعني لي زيفور ديال لا طورسيون ولا تعفط عليه ولا يعني كيولي تزيدو واحد لا ريزيستونس ميكانيك زايده، يعني غراس لهاد لو بوغاج هذا اللي هو يعني واحد الماده اللي كتعمر وسط دوك الفراغات كما قلنا، اللي كتخليه يعطي منها، كتعطيه اون فورم سيلندريك، ومنها كما قلنا كتزيد كتغونفورسي لو كابل. دونك هادي هي لونفلوب الاولى. نقدروا نلقاو اون اوتر انفلوب اللي كتزيد لا بروتيكسيون. دونك هنا فاش نقولوا لا بروتيكسيون راه ما بقيناش نهضروا غير على لا بروتيكسيون ديال شي واحد اللي غادي يقيس الكابل ويتعرض لشي صعقه كهربائيه، لا، ولكن لو كابل لانه الى ايطوندو، يعني كاين واحد ليفور ديال لا تراكسيون اللي كيتعرض ليه لو كابل. دونك هذيك لونفلوب كتعطيه حتى واحد لا بروتيكسيون ميكانيك انه باش ما يتقطعش. دونك كيتزاد يعني بحال اللي قلتي لا ريزيستونس ميكانيك ديالو، لا تراكسيون، يعني التجباد فاش كتجبد الكابل هكا ولا كتعلقو، دونك كيولي يعني شاد راسو، يعني ما كيبقاش تيتزاد يتقوى، يعني باش ما يتعرضش. يعني هذه هي لا بروتيكسيون ميكانيك. و دوطخ بروتيكسيون بحال لي طونشيتي، يعني باش ما يدخليهش الماء، باش ما يدخلوش ليه السوائل، وباش يحميه من لا كوروزيون، يعني من الصدى ايتترا. غادي نهضروا دابا على لام اللي قلنا هي لا بارتي سونطرال ميتاليك ديال لو كوندكتور كي كوندوي لو كورون الكتريك، يعني داك الجزء الموصل من واحد لو فيل الكتريك. دونك بالنسبه لهاد لام هادي كاين جوج انواع. كاين نوع اللي هو كما كتشوفوا هنا في التصويره على اليسار، اللي هو كيتسمى ريجيد، يعني ان كوندكتور اللي هو ريجيد، يعني عنده اون ام ماسيف، يعني جزء واحد، يعني فيها بارتي وحده غليظه ديال النحاس ولا د الالومنيوم، عندها واحد لا سيكسيون دوني، يعني واحد الغولد معين. او تقدر تكون كتكون من دي بغان، يعني بحال واحد الشعيرات صغيره بزاف اللي هما توغصادي، يعني مجموعين هكا مفتولين بواحد الطريقه. وهنا في هاد الحاله كنسميوه ان كوندكتور اللي هو سوبل. دونك هنايا لي كوندكتور في الغالب كيخصهم يكونوا سوبل، يعني في الغالب تنقول ماشي دائما، ولكن في الغالب. علاش؟ لان لي كاناليزاسيون الكتريك كيتبعوا واحد لي فورم اللي هما مثلا انت مثلا دوزتي واحد لانستالاسيون الكتريك، راه الخيط ما غاديش يبقى غادي مستقيم من الاول حتى الاخر، راه كيدور مع البيوت، كيدور على حسب على حسب الدار كيفاش دايره اللي غدوز ليها الانستالاسيون، على حسب هذاك الخيط ملي غيدوز راه كيدور كيعاود، يعني كيخص يكون عنده اون سيغتان سوبليس. دونك هنايا كيفاش كتلقاو يعني هاد الدوزيام تيب اللي هو قلنا لي كوندكتور اللي هما سوبل. اذا قلنا من المميزات ديال واحد لو كوندكتور هو لا سيكسيون ديالو، يعني الغلظ ديالو. دونك هاد لا سيكسيون كنحسبوها بالمليمتر كاري. كيفاش كنلقاوها؟ الا بغينا نحسبوها، دونك هي كتكون معطيه يعني في يعني ككاركتيرستيك ديال لو كوندكتور. دونك الا ما كانتش دونك معطيه وعندي غير لو ديامتر
ديال يعني القطر ديال هداك الكوندكتور. دونك لا سيكسيون شنو كتساوي؟ هي بي 3.14 بي في لو ديامتر او كاري سور 4. دونك هادي كتعطي لا فورمول باش كنلقى إلا بغيت لا سيكسيون ديال ان كوندكتور. هادشي هذا بالنسبة لأن كوندكتور لي هو عندو اون ام ماسيف، يعني طرف واحد لي عارف انايا شحال هي لا سيكسيون ديالو. دابا بالنسبة لو تيب التاني غادي نشوفو كيفاش نحسبوه بوحدو. دونك بالنسبة لي كوندكتور لي هما عندهم اون ام سوبل، يعني كونستيتوي دو بغان، يعني دوك الشعيرات الرقاق ديال داك الموصل اللي كاين الوسط. دونك هنا العدد ديالهم ماشي ما كيتحطش هكا بشكل عشوائي. دونك هنا كيفما كتشوفو في هاد لا فيغور هادي، دونك كيكون واحد. دونك هنا هاد لي بغان هادو كيتحطو اون كوش، يقدر تكون اون سول كوش، يقدر يكونو دو كوش اولا تخوا كوش ايتترا. دونك كيفاش انطلاقا من العدد ديال لي كوش نعرف شحال عندي من بغان تمايا. دونك اون سول كوش، لا كوش الاولى شنو كتلقى فيها؟ كتلقى فيها واحد الوسط دايرين به 6 ياك، هي شحال في الطوطال؟ هي 7 ديال لي بغان، يعني ديال دوك الشعيرات. منين غنزيد لاكوش الثانية شنو غنزيد؟ غنزيد هاديك 6 فوا 2 اللي هي 12، غندور عليها 12، هي غتولي واحد اللي كاين الوسط زائد دوك 6. ها الكوش الاولى، الكوش الثانية فيها 2 فوا 6 اللي هي 12. دونك هي شحال في الطوطال؟ واحد زائد 6 7 زائد 12 هي 19. إلا بغيت نزيد اون تخوازيام كوش، دونك لا بروميير كوش فيها واحد زائد 6، دوزيام كوش كندور عليها 2 فوا 6 اللي هي 12، تخوازيام كوش غندور عليها 3 فوا 6 اللي هي 18. دونك إلا حسبتو 1 و6 هي 7 زائد 12 ديال دوزيام كوش زائد 18 ديال تخوازيام كوش هي 37. إذا إلا بغينا نخرجو اون فورمول اللي كتعطيني العدد ديال لي بغان نرمز ليه هنا بكغون تان انطلاقا من لو نومبر دو كوش، دونك لا فورمول تكون هي هادي. دونك لو نومبر دو بران غران ان كيساوي 1 بلس 3 فوا ان بوتيت ان. ان هنايا لو بوتيت ان هو لو نومبر دو كوش فوا ان بلس 1. دونك باغ اكزومبل هنا الا عندي كوش وحدة، يعني بوتيت ان نعطيها واحد، شحال كيخرج ليا من بغان؟ كيخرج ليا 7. نجربو هاد الفورمول. دونك واحد زائد 3 في واحد نضربها في واحد زائد واحد اللي هي جوج، عطيني واحد زائد 3 في جوج يعني واحد زائد 6 هي 7. دونك فوالا ممكن نجربو هاد الفورمول كيفما كنبغي يكون لو نومبر دو كوش. دونك قبيلة هدرت على لا سيكسيون ديال لو كوندكتور، قلنا هي بي فوا لو ديامتر او كاري سور 4. دونك هاد القضية هاد لا فورمول هادي كتبان الا كان عندي اون ام ماسيف عارف لو ديامتر ديالها وحدة اللي كاينة. دونك لا سيكسيون هي بي فوا لو ديامتر او كاري سور 4. ولكن في الحالة الا عندي اون ام سوبل، عندي بزاف ديال لي بتي كوندكتور دوك لي بغان صغيورين، دونك هنايا لا سيكسيون غتولي هي لا سيكسيون ديال واحد من هادوك لي بغان ياك، اللي غنطبق عليها الفورمول مضروبة في لو نومبر ديالهم. دونك فوالا، دونك هذا هو الفرق ما بين لي دو تيب اللي هما يعني ديال لي كوندكتور، يعني اللي عنده اون ام ماسيف واللي عنده اون ام سوبل. اذا هادشي اللي كاين فيما يخص هاد الحصه هادي. دونك شنو شفنا؟ دونك شفنا لي كوندكتور و لي كابل باش كيتكونوا يعني بالتفصيل الى اخره. دونك هضرنا على لام اللي هي داك لو كوندكتور اللي كاين لداخل، يقدر يكون اون ام ماسيف، يقدر يكون اون ام يعني سوبل فيها دي بغان ايتترا. ما هضرناش على لونفلوب بروتيكتريس، دونك داك الغلاف اللي تيكون يعني العازل اللي كيعزل لو كوندكتور ولا لو كابل. ولكن غادي نشوفوه يعني بتفصيل كتر يعني فاش نكونو كنهضرو على لا نومونكلاتور ولا لا ديزينياسيون ديال لي كوندكتور و ديال لي كابل اللي غادي نشوفوها ان شاء الله في الحصه الجايه. دونك الحصه الجايه غادي نشوفو لا ديزينياسيون ولا لا نومونكلاتور
هي عبارة عن واحد لو كود إلا بغيتو تقولو، يعني واحد مجموعة ديال الحروف ومجموعة الأرقام اللي كتكتب على لو كوندكتور ولا على لو كابل، وكتعطي واحد العدد ديال المعلومات عليه، منها لا طونسيون نومينال، منها لا ماتيير مناش كتكون، لا لام ديالو يعني واش هي كويفر ولا ألومنيوم ولا شي حاجة، وحتى لونفلوب اللي كتانفلوبيه واش PVC ولا شي مادة أخرى. دونك غادي نشوفو هاد الشي في الحصة الجاية.